أجمل فرحتين في الدنيا دي فرحة التخريج وفرحة العرس، وأنا الفرحتين دي جنيت منهم. الله بس اديني حسن الحاتم. بالنسبة للبنات اللي عندهم وجنات، عليك الله ما تفرحي ساي، ده سوء تعزية بس ما أكتر. أنا نسيت قروشي في البنطلون، والبنطلون حسيت حسن، يعني أنا كده حسي عملت غسيل أموال. والله يا جماعة نهاية السودانيين ديل عندنا أغاني غريبة خلاص. يعني حسي مثلا الأغنية اللي بتقول لك يا خليل يا بيدو يا ملايكة سيري معاو، يعني حسي الملايكة دي تخلي ذكر الله والتسبيح وتجي تباري لها سيرة. عادوا صاحبي عادوي وصاحبي زادوا عادوا لي أنا احتياطي. والله يا أخوانا مع الخريف ده أصعب حاجة إنك تكون ماشي وفي مكان عام وتقوم تتوهل وسفينتك تنقطع، والله لا تقدر تمشي قدام لا تقدر ترجع ورا، بس تكون وحلان كده دي. وفي النهاية شغالة الزارة في إنه الأمور واضحة وما في حاجة حصلت، وأنت عينك شغالة ده عين يمين وشمال ليسيدك ولا لمسمار ولا لحبل تربط بس كده دي. كل ما يكون في نقاش بين عقلي وقلبي بتفوز بطني، إنه ما عنده علاقة بالموضوع نهائي، لكن بس عشان شخصيته قوية. يا عين أنت سوداني وأنا سوداني، ما في سبب واحد بخليك ترسل لي تقول لي جديد شنو. عشان تعرفوا ترتيبات العرس دي صعبة كيف، وده لكم احتربوا ما دار تحتربوا، وها كريستيانو إلا احترب السعودية حتى الرس. طول جاب مش العاصمة وما عارف ذاته في حاجة أول مرة يمشي، في واحد ماشي وراه شغال بيلف يا باريك، ماشي ليك ورا المسطول شغال يسوي أباريك أباريك أباريك، المسطول هاي اللي كده قالت باريني وين أزول، والله أنا ذاتي ما فاهم فيها حاجة البلد دي. المسكين حرامي قام غطاني بالبطانية وشال تلفوني، افتكرت أمي. هذا الحنان ده كله قلبك قاسي، لما انت كنت تتكلم معاي واقول لك احلف دي معناه ما انه انا ما واثق فيك، لا دي من شروط الحماس عندي. الأمة السودانية حرصها على الولد يقعد في الكنبة الأولى أكتر من حرصها بتوفق ويجي الأول. عزيزتي السودانية، ما تحاولي تكتبي عن حبيبك كلام حلو. أم كلثوم كتبت 200 أغنية عن الحب، وبعد ده كله ماتت بايرة. لما أحاول أسح في زول بتذكر أمي لما أنا كانت بتقول لي تعال ما بدقك. النهاردة خدت لي 3 قرارات غلط، حاولت أصلحهم بقوا 4. شوفوا العسل ده وشوفوا الحب ده. قال لي حبيبته انت جوي يا ست هواي، انا ببقى ليك حلة عدس. التشرط فنيتي بحبكم، وكان بقراكم ان شاء الله ربنا يسفر لي امريكا يا منطق.